السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يذكر يوم 20 من فبراير في الجماعة الإسلامية الأحمدية بوجه خاص لعلاقته بنبوءة المصلح الموعود، وتعقد اجتماعات هذا اليوم في فروع الجماعة بمناسبة يوم المصلح الموعود، مع أنني أوضحت مرارا فيما سبق، إلا أنني أوضح هذا الأمر مرة أخرى للأحمديين الجدد والأطفال، أننا لا نحتفل بيوم المصلح الموعود يوم ولادة الخليفة الثاني رضي الله عنه، بل يحتفل بهذا اليوم بمناسبة تحقق نبوءة عظيمة تنبأ بها المسيح الموعود عليه السلام بإلهام من الله تعالى لإثبات علو كعب الإسلام وصدقه. وكان ذلك قبل 3 سنوات من ولادة المصلح الموعود رضي الله عنه، وأنبئ فيها عن ولادة ابن موعود وخادم للإسلام، وقدم هذا الأمر أمام الأعداء كآية. كان بالأمس يوم 20 من فبراير، وعليه فقد مضت على هذه النبوءة 134 عاما، وهكذا فإنها آية ساطعة بارقة منذ أكثر من 100 عام. وكما ذكرت بأن فروع الجماعة تعقد بهذه المناسبة اجتماعات يذكر فيها إلى حد ما بعض الجوانب المذكورة في هذه النبوءة، وبعض الصفات للابن الموعود التي كان المصلح الموعود يتحلى بها، ولكن لا يمكن تناول جميع النكات وبيان أهميتها، وذكر تحقق هذه النبوءة في اجتماع يدوم ساعة أو ساعتين، فإن كان الاجتماع لا يسعه الإحاطة بكل هذه الأمور، فإن لخطبة الجمعة أن تكون كافية لتناول الجوانب المختلفة لهذه النبوءة. لذلك ارتأيت أن أذكر لكم بعضا من تلك النكات التي ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه نفسه تفاصيلها، وأقدم لكم بعض المقتبسات بهذا الخصوص. لأن قراءة ما كتبه المصلح الموعود أو الاستماع إليه يشعر الإنسان بلطف ونشوة غير عادية،
على أي حال، يتضح من هذه المقتبسات المختصرة سعة هذه النبوءة، وأنها تحققت في شخص الابن الموعود للمسيح الموعود عليه السلام بكل عظمة وشأن. وقبل هذا أذكر هنا النبوءة بكلمات المسيح الموعود عليه السلام. يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يذكر نبوءاته للمعارضين ويخبرهم ما هي النبوءات التي تنبأ بها، وفي هذا السياق يقول عن نبوءة الابن الموعود ما يلي: النبوءة الأولى بإلهام الله تعالى وإعلامه عز وجل. إن الله الرحيم الكريم رب العزة والجلال والقادر على كل شيء جل شأنه وعز اسمه قد خاطبني بوحي منه قائلا: إني أنعم عليك بآية رحمة حسب ما سألتني، فسمعت تضرعاتك، وقد شرفت أدعيتك بالقبول بخالص رحمتي، وباركت رحلتك هذه التي قمت بها إلى مدينة هوشياربور ولودهيانا، آية قدرة ورحمة وقرب ستوهب لك، آية فضل وإحسان ستمنح لك، ومفتاح فتح وظفر سيعطى لك. السلام عليك أيها المظفر. هكذا قال الله لكي ينجو من براثن الموت من يبتغون الحياة، ويبعث من يدفن في القبور، وحتى يتجلى شرف الإسلام وعظمة كلام الله، وليأتي الحق بكل بركاته، ويزهق الباطل بكل نحوساته، وليدرك الناس أني أنا القادر أفعل ما أريد. وليوقنوا أني معك، وليرى آية بينة من لا يؤمن بالله، وينظرون إلى الله تعالى ودينه وكتابه ورسوله الطاهر محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم نظرة رفض وتكذيب. ولتستبين سبيل المجرمين. فبشرى لك، فإن صبيا وجيها طاهرا سوف يوهب لك، وسيعطى لك غلام زكي يكون من صلبك ومن ذريتك ونسلك. غلام جميل وطاهر سوف يأتي ضيفا عليك، اسمه عمانوئيل وبشير أيضا. لقد أوتي روحا مقدسة، وهو نقي من كل دنس ورجس، هو نور الله، مبارك الذي يأتي من السماء، سيصحبه الفضل الذي ينزل بنزوله. إنه ذو شوكة وعظمة وثروة، سيأتي في الدنيا ويشفي الكثيرين من أمراضهم بنفسه المسيحي وببركة روح القدس، فإنه كلمة الله، لأن رحمة الله وغيرته قد أرسلته بكلماتها التمجيدية، وسيكون ذكيا بشكل خارق وفهيما وحليم القلب. سوف يملأ بالعلوم الظاهرة والباطنة، سوف يجعل 3 4. هنا كتب حضرته عليه السلام: لم يتضح لي معنى هذه الجملة، إنه يوم الاثنين فبورك يوم الاثنين، ولد صالح كريم ذكي مبارك، مظهر الأول والآخر، مظهر الحق والعلاء، كأن الله نزل من السماء، ظهوره مبارك جدا، وبظهوره ينكشف جلال رب العالمين. يأتيك نور مسحه الله بطيب رضوانه، سوف ننفخ فيه روحنا، سوف يظله الله بظله،
سوف ينمو سريعا ويكون وسيلة لفك رقاب الأسارى، يذيع صيته إلى أقصى الأرضين، وستتبارك به أقوام، وحينئذ سوف يرتفع إلى نقطته النفسية أي السماء، وكان أمرا مقضيا. هذه هي كلمات النبوءة التي تحتوي على جوانب مختلفة لها وميزات الابن الموعود. لقد قام المسيح الموعود عليه السلام بالاعتكاف، وذكرت آنفا تفصيل الوحي الذي تلقاه نتيجة لهذا الاعتكاف. يذكر المصلح الموعود رضي الله عنه معالم المكان الذي اعتكف فيه المسيح الموعود عليه السلام، ويذكر الأدعية التي دعا بها حضرته، والتي نتيجة لاستجابتها تلقى وحيا، وبناء على ذلك كله تنبأ بنبوءة المصلح الموعود، فيقول: قبل 58 عاما من اليوم، بل قد بدأ العام 59 من اليوم 20 من شباط فبراير 1886، كان في هذه المدينة هوشيار بور. لقد ألقى حضرته رضي الله عنه هذا الخطاب في مدينة هوشيار بور، يقول: بيت في الاتجاه الذي يشير إليه إصبعي يسمى حينذاك طويلة، أي لم يكن بيتا مسكونا رسميا، بل كان بيتا إضافيا من بيوت أحد الزعماء، كما تنشأ أحيانا بنايات مضافة أخرى للبيوت الأصلية، وكان ينزل فيه ضيف على وجه الندرة، وكان البيت يستخدم عادة مخزنا أو اسطبلا للخيول كلما اقتضت الحاجة. فكان المكان عبارة عن غرف عديدة منفصلة. فجاء من قاديان شخص خامل الذكر لدرجة أنه لعل أهل قاديان أنفسهم ما كانوا يعرفونه جيدا، وقد جاء إلى هذا المكان نظرا إلى المعارضة التي كان الناس يمارسونها ضد الإسلام ومؤسسه صلى الله عليه وسلم، فأتى ليعبد ربه ويدعوه في الخلوة إلى 40 يوما، ويطلب منه آية النصرة والتأييد. وبعد الأدعية الحارة على مدى 40 يوما وعده الله تعالى بآية كانت تتلخص في أن الله لن يفي بوعوده التي وعده بها عليه السلام فقط، بل سيذيع اسمه في أنحاء العالم، وسوف يعطيه لتحقيق ذلك الوعود بمزيد من العظمة والشوكة ابنا سيكون متحليا بصفات خاصة، وسينشر الإسلام إلى أنحاء العالم، ويوضح للناس معارف كلام الله تعالى، وسيكون آية رحمة وفضل، وسيعطى علوما دينية ودنيوية ضرورية لنشر الإسلام، وسيهبه الله عمرا طويلا، وسيذيع صيته إلى أكناف العالم. إن هذه النبوءة معروفة على نطاق واسع، وهذا الابن العظيم مشهور ذائع الصيت حيثما توجد الجماعة الإسلامية الأحمدية في بلاد العالم. فكلما نشر هذا الإعلان أصبح أعداء الجماعة يعترضون قائلين: ما قيمة هذه النبوءة؟ إذ يمكن لأي واحد منا أن يعلن أنه سيولد لديه صبي. رد عليهم المسيح الموعود عليه السلام، ويتناول المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الرد فيقول: فلما نشر هذا الإعلان بدأ الأعداء سلسلة من الاعتراضات، فنشر المسيح الموعود عليه السلام إعلانا آخر بتاريخ 22 من مارس 1886. كان اعتراض الأعداء أنه ما قيمة نبوءة تقول سأرزق ابنا،
ألا يولد الأبناء عند الناس عادة؟ بل نادرا ما يكون شخص بدون ابن، أو كانت لديه البنات فقط، وإلا فإنه يولد عند الناس أبناء عادة، ولا تحسب ولادتهم آية خارقة. فإذا ولد عندك ولد فلا يثبت من ذلك أنه بولادته قد ظهرت آية خاصة في العالم. فنشر المسيح الموعود عليه السلام ردا على اعتراضات الناس إعلانا في 22 من مارس قال فيه بأنها ليست نبوءة فقط، بل هي آية سماوية عظيمة أيضا أظهرها الله جل شأنه لإثبات صدق نبينا الكريم الرؤوف الرحيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعظمته. ثم في الإعلان نفسه كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أن الله تعالى بفضله وإحسانه وببركة سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم قد وعد استجابة لدعائي أنا العبد الفقير بإرسال روح مباركة تنتشر بركاتها الظاهرية والباطنية في الأرض كلها. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: الحق أنه لو تنبأ بولادة ابن له فقط لكان ذلك بحد ذاته نبوءة، لأنه من المعروف أن عددا من الناس في العالم مهما كان قليلا لا يستطيعون الإنجاب. ثانيا، حين أعلن عليه السلام ذلك كان عمره أكثر من 50 سنة، وفي العالم ألوف مؤلفة من الناس ينقطع عنهم الإنجاب بعد بلوغهم سن 50. ثم هناك أناس تتولد لديهم بنات فقط، ثم هناك أناس يولد لهم أبناء يموتون بعد مدة قصيرة من الولادة. فكل هذه الاحتمالات كانت ممكنة الحدوث. فأولا، ليس بوسع كل إنسان أن ينبئ بولادة ابن له، لكنه عليه السلام قبل هذا الاعتراض تنازلا، وقال بأنه لو قبل جدلا أن مجرد الإنباء بولادة الابن ليس نبوءة، لكنني أسأل: هل أنبأت بولادة الابن فقط؟ فلم أقل أن ولدا سيولد لي، بل قلت بأن الله تعالى قد وعدني إجابة لدعائي بخلق روح تنتشر بركاتها الظاهرية والباطنية في العالم كله. فالعالم كله اليوم شاهد على أن هذا الابن الموعود نال الشهرة في أرجاء العالم، وكل مركز للجماعة خارج قاديانا أو الهند يشكل برهانا على صدقه. فكثير من المراكز قد أقيمت في العالم في حياة المصلح الموعود رضي الله عنه، والمشروع نفسه يستمر إلى اليوم. كان بعض الناس في زمنه يعترضون أن المصلح الموعود سيولد في المستقبل، أي بعد 100 سنة أو 200 سنة أو 300 سنة. فرد حضرته على هذا الاعتراض موضحا أنه لماذا كان المسيح الموعود عليه السلام طلب آية، ولماذا كان من الضروري أن تتحقق الآية في زمنه. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: بعض الناس يقولون إن المصلح الموعود سيظهر في أحد أجيال المسيح الموعود عليه السلام، أي بعد 300 أو 400 عام، ولا يمكن أن يظهر في هذا الزمن. لكن لا أحد منهم يخشى الله حتى يقرأ كلمات النبوءة ويتدبرها، إذ قد كتب المسيح الموعود عليه السلام: في العصر الراهن يصدر الاعتراض على أن الإسلام لا يقدر على إظهار آية. فكان البانديت ليكرام يعترض أنه إذا كان الإسلام صادقا فليظهر آية، كما كان إندرمان هو الآخر يعترض أنه إذا كان الإسلام على حق فليظهر آية. فتضرع المسيح الموعود عليه السلام إلى الله قائلا:
يا إلهي أظهر آية تقنع هؤلاء المعترضين مثل الإندرمان وغيره بصدق الإسلام. لكن هؤلاء المعترضين يقولون لنا إن المسيح الموعود عليه السلام حين دعا الله تعالى أنبأه الله أنه سيرزقه ولدا بعد 300 سنة، ويمثل آية على صدق الإسلام. فهل في العالم شخص يعد هذا الكلام معقولا؟ فمثلا كمثل عطشان ذهب إلى بيت أحد الناس وقال له: يا أخي أنا عطشان جدا، أرجو أن تسقيني. فقال له: لا تقلق، فقد أرسلت إلى أمريكا رسالة، فسوف يصل من هناك شراب حتى نهاية هذا العام، وفي السنة القادمة سوف أقدمه لك. فمثل هذا الكلام لا يصدر حتى من أكثر الناس غباء، ولا يمكن حتى لأكثر الناس سفاهة أن ينسب مثل هذا الكلام إلى الله ورسوله. كان البانديت الإكرام والمنشي إندرمان المرادبادي والهندوس الآخرون من قاديان يقولون إن دعوى الإسلام بأنه إله قادر على إظهار آية للعالم كاذبة لا أساس لها. وإذا كان لهذه الدعوى أية حقيقة فيجب إظهار آية لنا. فتضرع المسيح الموعود عليه السلام إلى الله وقال له: يا إلهي أدعوك أن تظهر لي آية رحمة، وهب لي آية قدرة وقرب. إذن كان يجب أن تظهر هذه الآية في الزمن القريب جدا، حيث يكون هؤلاء الذين طلبوا آية لا يزالون أحياء. فهذا ما حدث. فحين ولدت في 1889 بحسب نبوءات الله تعالى، كان الذين طلبوا آية من المسيح الموعود عليه السلام أحياء بالفعل. ثم حيث تربيت وترعرعت ظلت آيات الله تظهر أكثر فأكثر. إذن كان من الضروري أن تظهر هذه الآية في حياة المسيح الموعود عليه السلام وحياة الذين كانوا يعترضون على الإسلام وطلبوا آية، فظهرت. ومن المهم جدا أن نعرف الأهداف من النبوءة، ولماذا كان من الضروري أن تتحقق تلك الأهداف في حياة المسيح الموعود عليه السلام، ولماذا كان يجب أن تتحقق هذه الآية في شخص من كان من صلب حضرته عليه السلام، وكان أباه المادي، وكان من ذريته الدموية. فقد تكلمت عن ذلك باختصار، وتكلم عنها حضرة المصلح الموعود أيضا، فقال: لقد قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في إعلانه المنشور في 20 من فبراير 1886: لقد كشف الله تعالى علي أن هذه النبوءة التي نشرتها في الناس أهدافا عدة. فأولا قد صدرت هذه النبوءة: ينجو من براثن الموت من يبتغون الحياة، ويبعث من دفن في القبور، أي يحيى من ماتوا روحانيا. فلو قيل إن هذه النبوءة ستتحقق بعد 400 عام، فسيكون المعنى أن يبقى من يبتغون الحياة اليوم ميتين، فسوف يحيون بعد 400 عام. فهذه الجملة غلط وباطلة بداهة. يقول حضرته: قد اعتكف عليه السلام 40 يوما لكي تظهر آية جديدة من الله أمام الذين ينكرون وجوده سبحانه وتعالى، ولكي يتوفر إثبات قوي مشهود للذين ينكرون كرامة النبي صلى الله عليه وسلم، أن الله ما زال يظهر آيات تأييدا للإسلام والرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. وكلمات الوحي التي تسلط الضوء على أهداف هذه النبوءة وغاياتها هي:
هكذا قال الله لكي ينجو من براثن الموت من يبتغون الحياة ويبعث من دفن في القبور. إذا اعتبرنا نظرية هؤلاء الناس الذين يقولون إن المصلح الموعود سيولد بعد 300 أو 400 عام صحيحة، فسيكون معنى هذه الفقرة أن هذه النبوءة صدرت ليبقى الذين يبتغون الحياة اليوم ميتين، فسوف يحيى البعض من أجيالهم بعد 400 عام. فهل كان لأحد أن يقبل بهذا المعنى؟ وثانيا، كانت النبوءة قد صدرت حتى يتجلى شرف الإسلام وعظمة كلام الله. فالمعنى الواضح لهذه الفقرة أن شرف دين الإسلام كان غير ظاهر للناس في ذلك العصر، وكذلك لم تظهر لهم عظمة كلام الله. ويقال إن الله تعالى قد أنبأ ذلك لكي يظهر للناس شرف دين الإسلام وعظمة كلام الله بعد 300 أو 400 عام من ذلك اليوم، حين يكون هؤلاء الناس قد ماتوا وأولادهم أيضا، حين لن يكون هناك البانديت الكرام ولا المنشي أندرمان المرادبادي ولا أولادهم ولا أولاد أولادهم. عندها سيظهر شرف دين الإسلام وعظمة كلام الله. فقولوا لي، هل أحد يمكن أن يعد هذه المعاني صحيحة؟ أفلا يعقلون؟ ثالثا، قال رضي الله عنه: لقد أنبئ بهذه النبوءة لكي يأتي الحق بكل بركاته ويزهق الباطل بكل نحوساته. ومعناه أيضا واضح أن الحق ضعيف اليوم والباطل قوي، ويريد الله تعالى أن يظهر آية تقيم الحجة عقلا وعلما على أعداء الإسلام، ويضطرون للاعتراف بأن الإسلام حق وجميع الأديان التي وقفت مقابله باطلة. الغاية الرابعة لهذه النبوءة هي أن يدرك الناس أنني قادر وأفعل ما أريد. والآن يجدر بنا أن نتأمل كيف يعتبر الناس الله تعالى قادرا. فلو قيل لهم ستظهر بعد 300 أو 400 سنة آية تجعلكم تعترفون بأن إله الإسلام قادر، فهل يكون لمثل هذه النبوءة أي أهمية عند الإكرام أو عند الذين كانوا يعترضون في ذلك الوقت على الإسلام، وكانوا يظهرون أن آيات النبي صلى الله عليه وسلم باطلة وأن الإسلام دين ميت؟ هل كان القول بأنكم سوف تتيقنون من كون الله تعالى قادرا بعد 400 سنة يمثل حجة حقيقية عليهم؟ إذ كيف كان يمكن لهم أن يعتبروا الله تعالى قادرا بسبب نبوءة سوف تتحقق بعد 400 سنة؟ إذن لقالوا لا نقر بهذه الادعاءات المحضة أنه سوف يحدث كذا وكذا بعد 400 سنة، وهذا يمكن أن يقوله كل إنسان. لذا يجب أن تظهر آية أمامنا وتثبت أن إله الإسلام قادر، وهذه الآية كان لا بد لها أن تتحقق في حياة حضرته عليه السلام. والغاية الخامسة لهذه النبوءة هي أن يوقنوا أني معك، أي أن الله تعالى مع المسيح الموعود عليه السلام. فإذا كانت هذه النبوءة سوف تتحقق بعد 400 سنة، فكيف كان للناس أن يوقنوا بأن الله مع المسيح الموعود عليه السلام؟ الغاية السادسة لهذه النبوءة هي أن يرى آية بينة من لا يؤمنون بالله وينظرون إلى الله تعالى ودينه وكتابه ورسوله الطاهر محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم نظرة رفض وتكذيب. وهذا أيضا يعني أن الناس الذين يكذبون الإسلام في زمني، يعني زمن المسيح الموعود عليه السلام، أنبئ أمامهم أنهم سينالون آية بينة على صدق الإسلام. ولكن بعد 400 سنة حين لن يبقى حيا أحد من هؤلاء الناس، لا هم ولا أولادهم ولا أولاد أولادهم، هذا أيضا غير مقبول عقلا.
والغاية السابعة لهذه النبوءة هي أن تستبين سبيل المجرمين ويظهر أنهم كاذبون. كيف كان الناس في ذلك الزمن يستطيعون أن يعرفوا بسبب شخص سيأتي بعد 400 سنة أن المجرمين يكذبون؟ لذا كانت هذه النبوءة متعلقة بأحد من أولاده، وكما تبين من كلمات النبوءة أنه سيكون من صلبك وذريتك ونسلك، ولن يكون من نسل بعده. فكانت هذه النبوءة عن ابنه حيث تحققت بكل جلاء، وظهر عهد خلافة المصلح الموعود رضي الله عنه كآية أشرقت على الدنيا على مدى 52 عاما، واعترف الآخرون أيضا بإنجازاته العلمية والمعرفية، وتفصيله موجود في أدبيات الجماعة، وإذا أردت بيانه لاستغرق وقت طويل. لقد أعلن الخليفة الثاني رضي الله عنه أنه هو المصلح الموعود، وكان الناس يعترضون عليه أنه لم يعلن ذلك، فأعلن في 1944 قائلا: أقول حلفا بالله بأني أنا مصداق النبوءة عن المصلح الموعود، وقد جعلني الله محط النبوءات التي أنبأ بها المسيح الموعود عليه السلام عن الموعود المقبل، والذي يزعم أني افتريت ذلك من عندي أو كذبت بهذا الصدد فليبرز أمامي وليباهلني بهذا الشأن، أو يحلف بالله حلفا مؤكدا بالعذاب أن الله أخبره أني كاذب، وسيحكم الله بنفسه بواسطة الآيات السماوية بين الكاذب والصادق. ولم يبارزه أحد ولا ممن كانوا يعارضونه من الجماعة، وكانوا قد انقطعوا عن الجماعة. قال رضي الله عنه: إذا كانوا يقولون أن الرؤيا صادقة كما قال المصري، والبعض كانوا قد ارتدوا، فعليهم أن يكتبوا مقالا عن حقيقته، وسوف أرد على مقالهم، وإنني على يقين أنهم إذا بارزوني فسوف ينالون هزيمة سيظلون يتذكرونها مدة طويلة. الحاصل أن الله تعالى أخبرني بواسطة الإلهام والإعلام أن النبوءة التي كان ينتظر تحققها منذ مدة طويلة قد تحققت بوجودي بفضل الله تعالى ورحمته، والآن قد أتم الله تعالى الحجة على أعداء الإسلام، ووضح لهم أن الإسلام هو دين الله الحق، وأن محمدا صلى الله عليه وسلم هو رسول الله، وأن المسيح الموعود عليه السلام هو مبعوثه الحق، والذين يكذبون الإسلام هم أنفسهم كاذبون، والذين يكذبون محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم هم أنفسهم كاذبون. إن الله تعالى بواسطة هذه النبوءة قد قدم للناس حجة حية على صدق الإسلام والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم. قال رضي الله عنه: من كان يستطيع أن ينبئ من عنده في 1886 قبل 58 سنة من الآن أنه سيولد له خلال 9 سنوات ولدا ينمو سريعا وينشر ذكره في أقصى الأرضين، وينشر الإسلام واسم الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم في العالم كله، ويملأ بالعلوم الظاهرة والباطنة، وبظهوره ينكشف جلال الله تعالى، وسيكون آية حية لقدرة الله وقربه ورحمته. لا يمكن لأحد أن يعطي هذا الخبر من عنده، فلقد أخبر الله تعالى بهذا الخبر، وهو الذي حققه بواسطة هذا العبد. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه عن نفسه بأن الله تعالى حقق هذا النبأ بواسطته، الذي لم يكن الأطباء يتوقعون أنه سيبقى حيا أو ينال عمرا طويلا. أي كانت حالة المصلح الموعود الصحية في البداية بحيث لم يكن الأطباء يأملون أنه سيحيا. قال حضرته عليه السلام مزيدا عن نفسه: كانت صحتي في الصغر سيئة لدرجة أن قال الدكتور ميرزا يعقوب بيك للمسيح الموعود عليه السلام مرة عني: إنه مصاب بالسل، لذا ينبغي إرساله إلى منطقة جبلية،
فأرسلني المسيح الموعود عليه السلام إلى شملة، ولكنني حزنت هناك فعدت سريعا بسبب ذلك. فالإنسان الذي لم تكن صحته جيدة ليوم واحد أبقاه الله تعالى حيا، وذلك لكي يحقق به نبوءته ويهيئ للناس دليلا ثابتا لصدق الإسلام والأحمدية. ثم لم يكن ذلك الإنسان يملك أي من العلوم الظاهرة، ولكن الله تعالى بفضله أرسل الملائكة لتعليمي وعلمني معاني القرآن الكريم التي لم تكن لتخطر ببال أي إنسان. إن ذلك العلم الذي أعطاني الله تعالى، وإن تلك العين الروحانية التي نبعت في صدري هي ليست ضربا من الخيال أو القياس، بل هي قطعية يقينية، حتى أتحدى العالم كله أنه إذا كان ثمة شخص على وجه الأرض يدعي أنه علم القرآن الكريم من الله تعالى، فإنني مستعد لمبارزته كل حين. هذا ما تحدى به المصلح الموعود رضي الله عنه في زمنه، ولكنه يقول: ولكنني أعلم بأن اليوم لا يوجد في العالم شخص غيري أعطي علم القرآن الكريم من الله تعالى. إن الله تعالى زاقني علم القرآن وجعلني في هذا الزمن أستاذا لتعليم القرآن. لقد أقامني الله تعالى لكي أنشر اسم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم واسم القرآن الكريم في أقصى أطراف الأرض، وأهزم جميع الأديان الباطلة إزاء الإسلام هزيمة أبدية. فلو بذل العالم كل ما في وسعه، ولو اجتمع الملوك المسيحيون ودولهم بكل قواتها وجموعها، واتحدت أوروبا والولايات المتحدة الأمريكية، واجتمعت قوى العالم الثرية والقوية كلها على أن يفشلوني في هدفي، فإني أقسم بالله العظيم أنهم سيبوؤون بالفشل أمامي، وسوف يدمر الله تعالى خططهم ومؤامراتهم ومكائدهم كلها إزاء أدعيتي وتدابيري. وسوف يرسل الله تعالى مجد الإسلام ويثبته ببركة اسم الرسول محمد صلى الله عليه وسلم ولوجهه الكريم، ولن يبرح الله تعالى حتى يقوم الإسلام في العالم ثانية بكل عظمة ومجد، وتؤمن الدنيا بأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم هو النبي الحي. فهذا الإعلان لم يكن أمرا هينا، بل كما قلت آنفا إن عهد خلافة المصلح الموعود الممتد إلى 52 عاما، بل إن كل يوم منها يكشف عظمة هذا الإعلان. ويتابع حضرته رضي الله عنه ويقول: أحبتي، لست طالب عز لي، ولا أريد مزيدا من العمر إلا أن يشاء لي الله ذلك، غير أني أرجو من الله فضله، وإني على يقين كامل أن جزءا كبيرا من أعمالي السابقة أو القادمة سيكون سببا لإرساء عزة الرسول صلى الله عليه وسلم وشرفه، وإثبات مجد الإسلام ونهوض به بقوة من جديد، ولسحق رأس المسيحية إن شاء الله تعالى، وأن قدمي ستكون من بين الأقدام التي تدوس هامة الشيطان وتكسرها وتقضي على المسيحية إن شاء الله تعالى. ثم يقول حضرته: إني أقدم هذه الحقيقة أمام العالم كله بكل وضوح وصراحة، إن هذا الصوت هو صوت رب السماوات والأرض، وهذه المشيئة هي مشيئة رب السماوات والأرض. لن تزول هذه الحقيقة ولن تزول، ولا بد أن يصبح الإسلام غالبا في العالم إن شاء الله تعالى، ولا بد أن تكون المسيحية مغلوبة في الدنيا. ليس في العالم قوة تقدر على حماية المسيحية من هجماتي، وسوف يهزمها الله على يدي، فإما أن يكسر رأسها في حياتي بحيث لن تقدر على رفعه ثانية، أو ستنبت من البذور التي بذرتها أشجار ستصير إزاؤها المسيحية ذابلة كنبات قد دمره الجفاف، وسوف ترى راية الإسلام والأحمدية مرفوعة عالية للغاية في كل أنحاء العالم. ثم يقول رضي الله عنه:
وإني إذ أبشركم بأن الله تعالى قد حقق أمام أعينكم بشارة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام المتعلقة بالمصلح الموعود، وإني أوجه أنظاركم إلى مسؤوليتكم أيضا، وهذه المسؤوليات تقع عليكم اليوم أيضا كما كانت على من قبلكم. إن من واجبكم الأول أنتم الذين تصدقون أنني أنا المصلح الموعود أن تحدثوا في أنفسكم تغييرات طيبة وتستعدوا لإراقة آخر قطرة من دمائكم في سبيل انتصار الإسلام ونجاح الأحمدية. لا شك أنه يجوز لكم أن تفرحوا بأن الله تعالى قد حقق هذه النبوءة، بل أقول لا بد أن تفرحوا بذلك، لأن سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام نفسه كتب: ابتهجوا واقفزوا فرحا، لأن الضوء سينجلي بعد هذه النبوءة الآن، فلا أمنعكم من الابتهاج ولا أمنعكم من القفز فرحا، بل لكم أن تفرحوا وتقفزوا فرحا، ولكني أقول لا تنسوا واجباتكم في الابتهاج والقفز. وكما أن الله تعالى أراني في الرؤيا أني أعدو بسرعة وأن الأرض تطوى تحت أقدامي طيا، كما أن الله تعالى قد أخبر في وحي المسيح الموعود عليه السلام أني سأنمو سريعا، فمن المقدر لي ألا أبرح أتقدم في مجال الرقي بسرعة، لكن من واجبكم أيضا أن تسرعوا الخطى وتتركوا البطء. مبارك الذي يسعى لإسراع الخطى مع خطواتي ويجري بسرعة في مجال أنواع الرقي. ورحم الله من لا يسرع الخطى كسلا وغفلة ويتقهقر كالمنافقين بدلا من التقدم في المضمار. يقول حضرته رضي الله عنه: إنكم إذا أردتم الرقي والتقدم وإن كنتم تدركون واجباتكم حق الإدراك، فعليكم أن تتقدموا بسرعة في كل خطوة معي جنبا لجنب، لكي ننصب راية محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في قلب الكفر ونمحو الباطل من العالم للأبد، وهكذا سيكون إن شاء الله. السماء والأرض يمكن أن تزولا، ولكن كلمات الله تعالى لن تزول أبدا. وفقنا الله تعالى لأن نكون من الذين يقومون بالعمل، ولا نكون من الذين يكتفون بعقد اجتماع يوم المصلح الموعود، وأن ننشر رسالة الإسلام في العالم، ولا نكتفي بمجرد مظاهر الاحتفال بيوم المصلح الموعود فقط، وأن ننجز حقا المهمة التي من أجلها بعث الله تعالى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، والتي قد أدلى من أجلها بنبوءات كثيرة جدا، ومنها النبوءة عن المصلح الموعود. أذكر هنا من إنجازات حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه جنبا واحدا فقط وبإيجاز شديد. لقد ورد في كلمات النبوءة المتعلقة بالمصلح الموعود أنه سيكون ممتلئا بالعلوم الظاهرة والباطنة، وأقدم لكم الآن نبذة موجزة جدا عن إنجازاته وأعماله رضي الله عنه. إن كتب ومحاضرات وخطب حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه تطبع في مجموعة بعنوان أنوار العلوم، وقد طبعت منها حتى الآن مجلدات عديدة، ويجب على الملمين باللغة الأردية أن يطالعوها، والعديد من هذه الكتب تترجم إلى الإنجليزية. لقد طبعت حتى الآن من مجموعة أنوار العلوم 26 مجلدا، وهي تحتوي على 670 كتابا أو محاضرة أو خطابا. كما طبعت حتى اليوم 36 مجلدا من سلسلة خطب المصلح الموعود رضي الله عنه بعنوان خطبات محمود، وهي تحوي الخطب التي ألقاها حتى عام 1959، وهذه المجلدات تشتمل على 2367 خطبة. ثم هنالك التفسير الصغير للقرآن الكريم في 1071 صفحة، ثم التفسير الكبير للقرآن الكريم الذي طبع في 10 مجلدات وهي 5907 صفحات، وهناك تفسير لحضرة المصلح الموعود رضي الله عنه من دروسه القرآنية وهو غير مطبوع،
وقد قامت خلية البحث بكتابته وتسليمه إلى مؤسسة فضل عمر، وهذا التفسير يغطي 3094 صفحة. وقد أمرت خلية البحث أن يجمعوا من كتابات وأقوال المصلح الموعود رضي الله عنه تفسيرا للقرآن الكريم، فقاموا بجمع ما يساوي 9000 صفحة حتى الآن، والعمل جار في هذا المشروع. هذه لمحة موجزة عن جانب من إنجازات المصلح الموعود رضي الله عنه، وهناك لمحة عن إنجازاته رضي الله عنه قد ذكرها حضرة الخليفة الثالث رحمه الله في عهد خلافته في إحدى خطبه، وأقرأ عليكم مقتبسا منه. لقد قال الله تعالى عن المصلح الموعود أنه سيكون ممتلئا بالعلوم الظاهرة والباطنة، وكنت قد جمعت تفاصيل كثيرة بهذا الشأن، ولكني لا أستطيع في هذا الوقت إلا تقديم موجز أعددته لهذا الغرض، وهو كالتالي. فأولا هناك التفسير الكبير لحضرته، وهو تفسير رائع جدا، بحيث أن كل من قرأ جزءا منه فلا بد له من الإقرار أنه لو ولد شخص من المقربين إلى الله تعالى ونشر هذا الجزء من ملاحظاته التفسيرية لكفاه ذلك لأن يعده العالم من أكبر المقربين إلى الله تعالى. ولكن ليس هذا كل ما في الأمر، بل ألف حضرته رضي الله عنه عدة كتب حول القرآن الكريم، وأرى أنه كتب من 8 إلى 10 آلاف صفحة في تفسير القرآن الكريم وحده، ويحتوي هذا التفسير على 10 مجلدات. لقد ألف الخليفة الثاني رضي الله عنه 10 كتب أو كتيبات في علم الكلام، و31 كتابا أو كتيبا في الروحانيات والأخلاق والمعتقدات الإسلامية، و13 كتابا أو كتيبا في السيرة والسوانح، و4 كتب أو كتيبات في التاريخ، و3 كتب أو كتيبات في الفقه، و25 كتابا أو كتيبا في الأمور السياسية المتعلقة بالأوضاع ما قبل انقسام الهند، و9 كتب أو كتيبات تتعلق بالسياسة ما بعد انقسام الهند، و15 كتابا أو كتيبا في سياسة كشمير، و900 كتاب أو كتيب في القضايا الخاصة بالجماعة الإسلامية الأحمدية ومشاريعها. يصل عدد هذه الكتب والكتيبات إلى 225 كتابا. أقول يمكن ألا تكون المعلومات كاملة مهيئة حينذاك، أما الآن فهناك معلومات أكثر كما قلت من قبل. على أي حال يتابع الخليفة الثالث رحمه الله قائلا: لقد قيل عن حضرته رضي الله عنه في النبوءة أنه سيملأ بعلوم ظاهرة وباطنة، فلو ألقينا نظرة على أعماله العلمية لوجدنا فيها علوما ظاهرة وعلوما باطنة أيضا. والعجيب في الأمر أنه كلما ألف حضرته كتابا أو كتيبا قال كل من قرأه بأنه لا يسع أحدا الكتابة حول هذا الموضوع أفضل مما كتبه حضرته. ولما بدأ حضرته يبدي آراءه ومشوراته القيادية في مجال السياسة لم يسع كبار المعارضين أيضا إلى الاعتراف بجدارته وحنكته في هذه العلوم. باختصار، موضوع امتلاء حضرته بالعلوم الظاهرة والباطنة طويل، ولا يسعنا ذكر جزء واحد من 100,000 جزء لهذا الموضوع كما يقول سيدنا الخليفة الثالث رحمه الله. لذا فقد قدمت لكم نبذة وجيزة فقط، وأنهي كلامي هنا حول هذا الموضوع وأدعو أنزل الله تعالى على سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه آلاف الرحمات ورفع درجاته باستمرار، ووفقنا أن نخلق في أنفسنا حرقة مثل هذا الابن الموعود المسيح الموعود عليه السلام لنشر الإسلام، ونكون جاهزين دائما لخدمته، ونكون من الذين يخدمون الإسلام، وألا نكون من الذين قال حضرته رضي الله عنه في شطر من شعره عنهم ما تعريبه: يجب ألا تسوء سمعة هذه الجماعة في زمنكم. فندعو الله تعالى ألا نكون سببا لتشويه سمعة الجماعة، بل نظل نتقدم دائما في مجال خدمة الإسلام. بعد صلاتي الجمعة والعصر سأصلي صلاة الغائب على المرحومين. الجنازة الأولى هي للسيدة مريم إليزابيث التي كانت الزوجة الثانية للسيد ملك عمر علي كوكر، أحد الوجهاء في مدينة ملتان في باكستان، والأمير الأسبق للجماعة هنالك، وقد توفيت على إثر حادث عن عمر يناهز 86 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون.
كانت المرحومة في المصعد مع ابنتها، فتعطل المصعد وتعرضت الاثنتان للحادث، وأصيبت ابنة المرحومة أيضا بالجروح وهي في المستشفى حاليا، ولكن المرحومة لم تنجو من مضاعفات الحادث. كانت المرحومة سيدة ألمانية تسكن في مدينة هامبورغ، ولدت في عام 1934 وبايعت في 1952، ثم تزوجت من السيد ملك عمر علي كوكر وانتقلت إلى باكستان، وبعد وفاة زوجها انتقلت إلى ألمانيا، وبعد فترة عادت إلى باكستان مرة أخرى. كانت مشتركة في نظام الوصية، كانت ملتزمة بالصلاة والصوم، وكثيرة الاهتمام بأداء الصلوات في وقتها، ولهذا الغرض كانت تحسب وقت طلوع الشمس وغروبها حسابا دقيقا. كانت تتلو القرآن الكريم وتصوم بالتزام. يقول أولادها أن أمنا تزوجت من والدنا في عام 1952، وعقد قرانهما داعية الجماعة آنذاك السيد عبد اللطيف بعد أن أخذ بيعتها. بعد الزواج انتقلت أمنا إلى باكستان، وبدأت تعيش مع زوجة أبينا الأولى التي اسمها السيدة بيغم، ابنة السيد مير محمد إسحاق رضي الله عنه، وكانت تحترم كثيرا الزوجة الأولى لزوجها. بعد انتقالها إلى باكستان بدأت المرحومة الصلاة وقراءة القرآن الكريم، حيث كلف لها معلم، وكان أول كتاب للمسيح الموعود عليه السلام قرأته المرحومة فلسفة تعاليم الإسلام. وبحكم مكوثها في باكستان كانت تحكي قليلا من الأردية والسرايكية، وهي لغة محلية في منطقة سكنها، غير أنها كانت تفهمهما جيدا. كان لها ولد وبنت. عندما جاءت مرحلة زواجهما فوضت المرحومة القرار إلى كنتها سيدة بيغم، وقالت لها أن تزوجهما حيثما ترى مناسبا. لقد أنجبت المرحومة ابنا اسمه طارق علي وابنة اسمها طاهرة. ندعو الله تعالى أن يغفر للمرحومة ويرحمها ويرفع درجاتها. الجنازة الثانية هي للطفل العزيز جاهد فارس أحمد، الذي توفي عن عمر يناهز 12 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم ابن السيد طارق نوري والسيدة عطية العزيز خديجة، وجده من ناحية الأم هو السيد فاروق أحمد خان، وهو الحفيد الأكبر للسيدة نواب أمة الحفيظ بيغم. يقول السيد فاروق أحمد خان وكذلك كثير من زملاء المرحوم أنه كان يمتلك مزايا بارزة كثيرة. كان مؤدبا جدا ويحب الخلافة كثيرا. كان يبعث الرسائل إلي باستمرار، ويكتب عن امتحاناته وعن أمور أخرى دائما. كان يعتز دائما بكونه أحمديا، مع أن ذكر الشخص أنه أحمدي في مدارس باكستان خطير جدا. كان يسمع خطبي أيضا بالتزام. كان مشتركا في مشروع وقف نو ويشترك في الدروس، وكان قد تعلم منهج وقف نو كله بحسب عمره، وكان يحفظ حاليا قصيدة للمسيح الموعود عليه السلام. كان يدفع بالتزام تبرع الوقف الجديد والتحريك الجديد اللذين كانا واجبين عليه. كان يصلي بالتزام في مركز الصلاة ويتلو القرآن الكريم بعد صلاة الفجر، ويقول زملاؤه أن صوته في التلاوة كان جيدا ومؤثرا. كان يدرس في الصف السابع. نشب في بيته حريق بسبب مولد الكهرباء، وأصابه الحريق وجرح بسببه. كانت صحته ماثلة إلى التحسن نتيجة العلاج كما قال الأطباء، وكانت الجروح في طور الاندمال، ولكن عاد إليه الالتهاب فيما بعد، لعله أصيب بهذا الالتهاب من المشفى نفسه أو لسبب آخر يعلمه الله.
وقد أضر الالتهاب بقية أعضاء جسمه وتوفي في المستشفى. كان المرحوم طفلا صغيرا، والأطفال الصغار يستحقون الجنة لكونهم أبرياء. فندعو الله تعالى أن يجعل مثواه مع أحبائه. لقد ربته أمه لأن والده انفصل عن أمه حين كان المرحوم صغيرا ولم يهتم به منذ ذلك الوقت، فربته والدته وجدته وجده. ندعو الله تعالى أن يلهمهم الصبر والسلوان ويوفقهم لتحمل هذه الصدمة الكبيرة لهم. جدة المرحوم هي السيدة طاهرة بيغم ابنة السيدة مريم بيغم، وكما قلت أنها أصيبت بالجروح في المصعد وهي في المستشفى. ندعو الله تعالى أن يشفيها ويهابها عمرا مديدا بالصحة والعافية، ويريها أفراح أولادها في المستقبل. يكتب أحد أولادها وهو ابن عمه السيد طارق علي كوكر أنه كانت للمرحوم جاهد عادة حسنة، أنه كلما زرته في المستشفى في أيام مرضه كان يسألني دائما في حالة المرض كلما استفاق من الإغماء، إذ كان يغمى عليه أحيانا، هل صليت أم لا؟ وإذا قلت لا فكان يبدأ بالصلاة فورا مستلقيا. ندعو الله تعالى أن يرفع درجاته باستمرار ويهب والدته وجدته الصبر والسلوان، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.